داس كبريت كبريت كتب على كبراتين كبرانين كما يمسكون سنلكم كسمعنا تسخان قبل إذن أنا كستملتي أو سلستي أو قابي حسابات الزاربيو Please, those who are at the back, please shut your mouths for a while. Don't worry about it. قال إمباسي هاجر إيرترا نمبر 13 عمد بعنا سنة إيرترا فلما بأقاتاني نمبر 13 عمدات نرحلو زلنا كبر بعض يوهانا أبسي سكعناها نبسكر مالتي لبزمن نروه صباح لومي نسرح أب تحت زمن تيما نمبر 13 عمد ناس نتنا كنسبن كلنا معرف عاصينا حدش معرف بمخفات أب بريخ وصينا مدخريت بمعداو أب قعزون عصلتن هلسات هاجرين هاجراونتن زغبنا نويح قعزون زغبنا كبيد مسواتن زمسكبنا عوتاتن كنجنجن لقمت بصناعات تسفان إنما عدنا كا هاجراو مدباتنا كانوا قامتن حدر سماتاتنا زغسن محداس مبسعان توفاينة كنجبر زغيلنا عزوز أكاتامي مهانو كي زنقعنا بعوتاتنا كنحبس بزغبرنا مسواتنا كنحبين يقبالنا زغبركنن زغبركمن إرتراويان زلنا مدرك قداماي هاجراو عمام معوات مغتن مردكاس كبنا هاجرني أبزي مداي بمنصر زكتمنا جزيفين زستحلالك أقراو تسابوتاتن إيتي أمس جبنا زلنا عوتا أزيو أبي إيو وتم نتفاعات زفرودنا بدفرن نود كل كيزين كتبسبو زوعلو زنبرو عبيتن ناشتون حيالاتن لومين كاب بخمي يدفونا ناب بخمي يسرحو مسانا حساباتهم مصنعتاتهم كما نحو يرايو الله إذا قال رؤي وسي صنعتنا تمر مهتنا مهانو كنحبن يقبالنا فتحكي زي غنبه صلاتنا حجون ملو بملو أي عرفون تراي زي كوني بتين مسكوب زلنا عودا تسنابيدو نمود داتا فتناتات المسجدات توساكي تسابوتات المفتان لعلم تحتن مبالو سلازي ترفي بطور مغتنا نتي تريف الزلو بحدنا كنعمون قعزو مردقاس كبرتنا كاب مملا كنرقاقس يدلي زبغوركم إرتراويان أب إرترا حزبنا كحالفولن كرهون منتي محبراو فتحي نمردقاس جنا أب قرسو قلنا زاتنا مبسعة نمعوات لحزنايو هاجراو بروجكت مش كله تكبيد انقفاضات كم من قال وسيو أم بكاسين مقرون كسكاسين كمرة مقالو بقول روسي تساوارنتن مسمامن حزبنا مهانو دكاكنا كنستو ولولو زبا حكيم إتي بريسن مرقوسان بريسن تأمامنتن زمرسنا مجدي بقولو كبرتنا كيشتنا نقلا وانا تسمينا نبالن حاران كتباو مسمرنا ممراتنا آب قداماوي دقوما دقفن زي مركوس وحسنت مسائرو زرقاقزو كتباو هنسات زاقيس تبكيسوس بعاقو جميرو إيو أفراد مقصد أمريكا زنبر حزبنا أبوفتي مبكسو كل عينات مسانا خلاص زغنا هاجر زنات مغتين حبنتي صنعتين آريو وتعرقان عرقانو زوانسي مسوياني بقولو
ተኣሳሲሩ ዝኸይድ መስመር ግድዓት ካብ ግዜ ናብ ግዜ ዕርቃኑ ወሲኑ እንዳፈሸለ ስለ ዝኸደ ሓድነት ህዝብና ንምዝራብ ካብ መንግስትን ሃገሩን እንመርሓ ካብ ፀጉሪ በጊዕ ዝተኸድነ ተኹላ ብግዳም ሃገራዊ ዝመስልን ሃገራውያን ዝመስሉ ሰባት ኣብ ሃገራዊ ንጥፈታት ቅድሚ ሕጂ ተራ ዝነበሮ ብስም ሃገራውነት ዝሰብኩ ብስም ማሕበርነት ቆማትን ኣብያተ እምነትን ምትእኽኻብ ዲያስፖራን ሃሱሳት ደቂ ሃገር ብምዕሳብ ከመቓቕሉና ከዳኽሉና ይስዕሩ ምህላው ናይ ዕዳጋ ምስጢር እዩ ነዛ ክብርቲ ዕለት መዓልቲ ናጽነት እኳ ህዝብና ኣብ ትሕቲ ኣዋሃዲ ሽማግለ በዓላት ኤርትራ ተጠሚሩ ከየብዕል ህዝቢ ንምምቕቃል ቀጻሊ ተጻቦን ግድዓትን ስራሓት ይሰላስል ኣሎ እዚ ዘርእየና ጉዳይ እንተሃልዩ ከዓ ሓድነትና ናጽነትና ክብርትና ንምዕቃብ ነካይዶ ቃልስኻ ስለዘየብቅዐ ዓቕምና ኣወሃሂድና ሓቢርና ክንሰርሕ በዚ ኣጋጣሚ እዚ ምስኽኻር ኣዝዩ ኣገዳሲ እዩ ሃገራዊ በዓላትና በዓል ናጽነት መዓልቲ ሰማዕታት ፌስቲቫልና መራያ ሓድነትና ጥምረትና ስለ ዝኾነ ብተሳታፍነትና ምዕዋቱን ብምዕራቡን ሓደ ካብቲ ዓበይቲ ዕማማትና እዩ ለብዘበን ዝኽሪ መበል 40 ዓመታት ምጅማር ፌስቲቫል ኤርትራ ኣብ ቦሎኛ ንምብዓል ካብ ዕለት 4 ክሳብ 6 ሓምለ 2014 ኣብ ከተማ ቦሎኛ ኢጣልያ ክካየድ ስለ ዝኾነ ነቲ ህዝብና ኣብ እዋን ብረታዊ ገድሊ ንናጽነት ዘካየዱ ሓያል ቃልሲ ንምዕዋት ገድሊ ህዝቢ ኤርትራን ምዕቃብ ሃገራዊ ባህልን ክንዝክርን ዘኽእለና ዓብ ኣጋጣሚ እዩ ከምቲ ኣብ ሰላማዊ ሰልፊ ኣንጻር እገዳ ኣኼባ ምምፃእ ፕሬዚደንት ኣብ ኒውዮርክ ህዝብና ዘረኣዮ ልዑል ተሳትፎ ንግደት ዝኽሪ መበል 40 ዓመታት ቦሎኛ ከዓ ብተሳትፎና ከነማዕርጎ ብኽብሪ ንዕድም ደጊምና ርሑስ ቅንያት በዓል 13 በዓል ናጽነትና ዘላለማዊ ዝኽርን ክብርን ንሰማዕታትና ዓወት ንሓፋሽ ኤምባሲ ሃገር ኤርትራ ኣብ ሁራት መንግስታት ኣሜሪካ ጉንበት 2014 ጸኒዕኩም ስለሰማዕኹና ንቐንየና
Okay, this is what we're gonna do. Everybody, get your right hand like this. Let me see your right hand. Everybody, not the left hand, the right hand. Which one is it? No, okay, the right hand. So you're gonna put your right hand right on your hand. Like this. This guy picture. Everybody like that. Okay. Hand. Okay, you know what we sing it. Erythra, right? Okay. Hand. Lete.